السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبنا لكم فيديو جديد، واليوم عندنا لعبة Free Fire وتحدي جديد. التحدي هو انه يوم كامل او game كامل باللون البرتقالي او الاصفر. هو الاغلبية يعني لون البرتقالي، بس كاصفر كاسلحة يا شباب، لان ما مرات الواحد ما عنده اسلحة يعني برتقالية، يعني نادرا. وان شاء الله نفوز ال game. وبس لا تنسون تكتبون بالتعليقات شنو تحدياتكم بالمستقبل، وبس خليكم معنا. اول شي نروح للخزنة، نلبس هاي الشفقة البرتقالية. شوف اذا عندنا فد شي برتقالي غير هاي الشفقة. عندنا شي اصفر اللي هو الشعر، بس لا يا شباب عوفنا على البرتقالي افضل. وعندنا هاي المناظر اللي هي الصفرة، بس نشوف بركي اكو شي برتقالي. اوقفوا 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 اوقفوا. oh my god، هذا الشي برتقالي بالكامل، بس لا لا حتى سخيف شوي. okay، نرجع على المناظر. وين الشفقة مالتنا؟ وينها؟ كلبسة نجيب هذا شباب برتقالية. ما عندنا شي برتقالي ثاني؟ عندنا بس هذا افضل شي باعتقادي اني، يعني هذا او لا عندنا هذا اصفر. okay عندنا هذا اصفر بعد يمكن اكو عندنا هذا برتقالي بالكامل افضل. نجي على الله يكرمكم الحذاء. هنا عندنا برتقالي او عندنا اي هاي هذا برتقالي ماكو غيره. okay، نجي هنا للشنطة. الشنطة يا شباب هاي الصفرة مال ماكلارين، هاي الصفرة ما عندنا برتقالية، بس هاي صفرة يا شباب. حطها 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 برتقالية، مظلة برتقالية. okay ما عندنا، يمكن عندنا صفرة او هاي برتقالية. والله هاي برتقالية مو صحيح؟ اي شباب هاي برتقالية. okay نجي لمكان الصندوق مال مكتولين. عندنا هذا اصفر، هذا ما يحتاج نحدد غيره. okay عندنا هنا أنا مال مكان الاغنياء، هنا أنا ما بي اي شيء. okay اوف اوف مجموعة. اي هنا هذا ما عندنا شي برتقالي، لو عندنا لو شلون. هذا احمر، هذا اصفر، هذا اصفر يا شباب، هذا اصفر شي. مركبة. okay هاي برتقالية حلو، هاي برتقالية حلو، ما هاي صفرة، بس هاي الشباب اصفر. okay هاي صفرة ما يحتاج، هاي الصفرة حلو. انا ليش قلت لكم برتقالي واصفر؟ لان يعني شوفوا ما عندي غير هاي برتقالي واصفر يا شباب. شوفوا من ورا في برتقالي واصفر وحركات هاي. هاي ما شباب ما عندنا للاسف. اما هاي برتقالية او احمر. okay نجي هنا هاي صفرة. okay الموسيقى، اما اخرى لا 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 لا. okay خلصنا من الخزنة مو صحيح؟ ها هنا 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 شي برتقالي، اعتقد هذا اكثر شي برتقالي. okay نجيبه. هذا اكثر شي اصفر، ما عندنا برتقالي. حلو حلو حلو. ها هي يا شباب. عندنا الاسلحة. نجي على اول سلاح اللي هو M4. M4 M4 هنا اصفر، هذا اصفر يا شباب، هذا اصفر اكثر من هذا، صح لو مو صح؟ okay جيبه. AK هذا من وحده، يعني هو اصفر وبرتقالي دمج. هذا اصفر ما عندنا غيره. عندنا هذا مدى وضرر، هذا ضرر، لا هذا او هذا دقة، لا عفنا على هذا. ال SCAR حلو، هذا شباب نحمله. okay على شكل يعني هذا ال Groza، هاي يجيب الدقة، هاي يجيب الدقة. okay FAMAS هذا ما يحتاج نغيره. هنا عندنا ال AN 94، هذا او هذا برتقالي يا شباب. حط شي برتقالي واحد على الاقل. هذا اصفر ما يحتاج نغيره. هذا يعني اكثر شي يرهم عليه احنا نريده فجيبه. بارافار ما عندي. SKS هذا Dragunov ما عندي. النقار واحدة ما يحتاج نغيره. okay AC. ما احتاج. هنا هذا السلاح اللي ما حد يستخدمه، جيب هذا، جيب هذا. اما هذا ما عندي، بس هذا بيه شوية برتقالي فجيب تزويد. هذا اصفر الكورد اللي ما حد يستعمله. هذا اصفر UMP، MP5، MP5، MP5. هذا او هذا، اعتقد هذا اقوى. مخزن ذخيرة، معدل اطلاق النار، okay هذا اقوى. وفي برتقالي واصفر اذا تلاحظون. okay VSS، جيب هذا. MP40 ما عندنا، هذا بي شوية اصفر وجاي اذا تلاحظون في تأثيرات صفرة جاي تطلع من السلاح، فبقينا على هذا. okay P90، الله والله هذا سلاح، هذا skin قوي. معدل اطلاق النار والمدى، عوفه عوفه هذا يا شباب، عادي عوفه، اصلا ما نستعمله نحن. Tommy gun، تومسون، الدقة، مخزن ذخيرة. انا ليش ما مستعمل هذا ال skin؟ والله ما اعرف. الماك هذا ال skin، شباب اللي ما عندي يعذروني، مرات ما عندي اسلحة. هذا اصفر، okay هذا اصفر جيبه. هذا ازرق ما عندي. سرعة الحركة ومدى، بس تقليل الدقة. نجيب هذا. okay القناص ما عندي، اي والله ما عندي، ما عندي يا شباب. عندنا النسر الصحراء، ما عندي غير هذا، اصلا ما نستعمله في مصنف. okay عندي اصفر هذا، هذا يا شباب اصفر، هذا اصفر، هذا اصفر. okay الطاوة، الطاوة عندي عندي هاي اكثر شي الصفرة، ما عندي غيرها، جيبه. عندي هاي، لا هاي برتقالية، والله هاي برتقالية يا ربي. هاي الصفرة جيبها. كاتانا، كاتانا من واحدة برتقالية. قبضة، القنبلة. okay هذا اصفر، لا okay هذا اكثر شي اصفر، ما عندي غيره. الثلجة هاي صفرة، حلو زين لقيت ثلجة صفرة. هذا اصفر، هذا برتقالي على برتقالي شوية، هذا شوية على برتقالي. okay ها هي كملنا يا شباب، كملنا بتلبيس او تطقيم اللون البرتقال. شوفوا الشنطة عندنا الله يكرمكم حيوان. وين نروح؟ okay يا شباب الظاهر ما عرفت اتعامل مع الحيوان، فنعوف الحيوان وندخل بال game مباشرة. يلا يا شباب ان شاء الله نفوز، مع التطقيم والحركات هاي وتاليها ما نفوز، حرام. okay يا شباب الظاهر اكو محترفين كثير في ال game، لان انا دخلت مصنف، والمصنف وانا hero، يجونا ناس محترفين، مو مثل بعض اليوتيوبرية يدخلون كلاسيك عادي. حرام عليكم، ادخلوا مصنف اعملوا لنا متعة بالفيديو، تدخلون كلاسيك عادي وتجلدون في الكل ويا انا قوي وما ادري ايش. اعتقد ما نقدر نوصل للميل. yep ما وصلنا، وفي ناس كثير. oh my god، oh my god، oh my god، وصلوا قبلنا. يلا loot loot loot، حصلنا كار. شوفوا هذا السلاح مع AUG. جيب سكار الاصفر، جيب سكار الاصفر. okay جيب M4 الاصفر. يمه على هاي الشخصية يا اخي، هاي الشخصية اكرهها، اموت منها. يا ريت يحذفوها عن العالم كلها، ويحذفوا كل وحدة اسمها سونيا، مو بس يحذفوا هاي الشخصية، لان هاي الشخصية يا شباب تنفذ الشخص. كان هسه المفروض انا بعدني وقاعد الوت ذاك الشخص، وانا لو شوية بربرت okay بس عادي. يلا يلا، XM8. okay، نزلت المنطقة يعني. okay، عندنا هذا ال AN 94 حصلنا. هسه بس خلي اطق لكم الصورة. okay يا شباب، سوينا screenshot للصورة، حلو. هسه نرجع ناخذ ال XM 8. شباب، شفتوا كيف انا اخدعكم؟ okay، كذب كذب يا شباب. لا، ناخذ ال XM 8 مو افضل؟ ناخذ ال XM 8، حلو. ناخذ Trojan، او يعني كأنه تحدي، ولأن هو تحدي ما راح اخذ Trojan، راح ابقى على ال UMP. نروح ذيك المنطقة، مفروض اكو سيارة. okay يا شباب، جينا على هذا المنطقة نلوت منها loot. اعتقد هذا السلاح اصفر بالكامل، اي والله. او اقول لكم شباب، يعني انا احب ال AC، هم اصفر هم اصفر. يعني شباب لا تقلقوا لا تقلقوا، كل شيء اصفر. في واحد سوالي surprise. وينك يا حبيبي؟ اظهر. وينك؟ شباب بديت اتوتر. يا أخي عوفه عوفه، لا تضيع وقتك معه. اي والله عوفه، لا تضيع وقتك معه، ضيع وقتك مع ذاك. دمجته كثير، باقي طلقة واحدة يموت. شوفوا أدمج واروح أزرع الرعب في قلوب العالم وأذهب. بس ذاك وينه؟ أعتقد إنه هو شرد، يعني مو أني، تعرفون أنا ما أشرد. okay، حصلنا كاتانا الصفرة أو البرتقالية. okay حلو، صاير عد لاعب وحركات. اظهر لي يلا. اظهر. oh my god، قتلني في SCAR. نزل هناك من البداية، من البداية المفروض تنزل هناك. يلا يا رب هسه تلقون ناس قوموا ونزلوا قبلي، انا ونازل هم يقتلوني. اخذ هاي، حصلت هذا المستودع. شنو السالفة؟ نزلت يا شباب، راح انتقم. كذب كذب، ما اريد انتقم والله. خل اروح مستودع. لا راح المفتاح، انا كنت اتوقع انه مفتاح بعده يعني موجود. okay مفتاح، مفتاح ثاني. نروح المستودع، يلا يلا. لا في واحد هناك. اعتقد المستودع فيه ناس يمه كثير، اذا راح اعوفه واروح لغير مستودع، يعني مثلا هذا المستودع. يلا فتح المستودع، انهب الان. هو بنفسه يقول لي انهب يعني. okay يلا خلينا ندخل حتى ننهب المكان، ننهبه نهب على السريع على السريع. افتح افتح افتح. okay اخوي شنطة شنطة. كار، ماكو يعني سلاح. ناخذ ال M4 الاصفر وال shotgun الاصفر. okay، اعتقد انه ما احتاج هذا الطلق، هذا الطلق ما احتاجه. اعتقد راح يجون على هذا ال loot. A few moments later. Drop. Okay، يا رب سلاح ال Dragunov، يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. السريع السريع السريع. هذا السلاح اللي قلت انه ما حد استخدمه في بداية الفيديو. Okay، شوف قابلت اكو سلاح هنا. شباب صرفت كل فلوسي حتى اعمل تحديث. SCAR اي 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 مطور حلو. وصلنا. مواجهة مواجهة. Okay شباب قلبي يدق. أنا أعمل تكتيك الهروب. يا شباب في ناس كثير والله. أنا حاليا محصور بين ناس كثيرين. في واحد على الدروب أمامي. حارت وين اروح؟ طلق ما ظل عندي. يا رب. ثلج على السريع. أنا محتاج ثلجة بس، محتاج ثلجة. في شخص هناك دمرني. حصلت ثلجة. راح امشي على الحائط، على الحائط حتى ما يشوفني الافندي هذا اللي هنا دمر حياتي. وينك؟ راح يقتلني من ورا. يا حبيبي موت موت يا حبيبي. الحمد لله والشكر، تفاديت هاي الشخصية الحمد لله والشكر، تعاملت مع هاي الشخصية. دراغونوف سلاح المفضل. Oh shit، خسرت بالتحدي. يعني ما وقتك، والله ما وقتك تجي. وبس يا شباب، خسرت بهذا التحدي. يعني يمكن نعمل تحدي نفسه في المستقبل إذا جاب دعم، لكن غير اللون. وبس، بحبكم، bye.